السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على الموديل ديال الاناليز فينانسيير اللي غادي نطرقوا لاول شابيتر فيه ان شاء الله، اللي هو الشابيتر ديال ليطا سول جيستيون. بالنسبه لهذا الشابيتر هذا غادي نشوفوا اول حاجه الديفينيسيون ديال ليطا سول جيستيون، لي مون دو لي اس جي، بريزونطاسيون ديال طابلة فورماسيون دو ريزولتا اولا ايطا سول جيستيون. رابع حاجه اللي هي الكاباسيتي دوتو فينانسمون. قبل ما نطرقوا لهاد لي بوين نعرفوا علاش كدير لونتربريز هاد ليطا سول جيستيون، علاش كتحتاج داك تكالكولي لا كاباسيتي دوتو فينانسمون ديالها. بالنسبه لعلاش لونتربريز كدير ليطا سول، باش كدير واحد لاناليز فينانسيير على لونتربريز ديالها، باش تشوف واش عندها واحد الكاباسيتي انها تمول راسها براسها، يعني دير دي زانفيستيسمون جداد، تجيب شي دي ماشين جداد، او لا عندها واحد لانسيفيزون يعني ما قادراش انها تمول راسها براسها، وغادي تحتاج غادي تحتاج المصاريف باش تقدر تصرف على راسها وما تقدرش هي تمول راسها. بالنسبه للديفينيسيون ديال ليطا سول جيستيون est un document de synthèse qui décrit sous forme de tableau la formation du résultat net et de l'autofinancement de l'exercice, met en évidence des soldes de gestion significatifs. بالنسبة للESG compose deux parties. عندنا لا بارتي الاولى هي الطابلو فورماسيون دو ريزولتا، عندنا البارتي الثانيه اللي هو لا كاباسيتي دوتو فينانسمون. بجوج بيهم راه عندنا في البلان كونطابل ديالنا اللي نقدروا نرجعوا للبلان كونطابل نمشيو جهه لي زيتات سانتيز، راه غنلقاوهم مرسومين عندنا. عندنا طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا شنو هو كي اناليز اون كاسكاد لي زيتاب نيسيسير دو لا فورماسيون دو ريزولتا اي فيزيوال لي سولد كاركتيرستيك دو جيستيون، يعني كيدير واحد دراسه على لي سولد ديال لونتربريز وكيشوف الحاله الماليه ديالها كيفاش دايره. ان طابلو de calcul de la capacité d'autofinancement ou la CAF et l'autofinancement de l'exercice qui fait apparaître les ressources de financement propres de l'entreprise. بالنسبة لي مول اللي كيكون عندنا في لو اس جي كتكون عندنا لا مارج بريت، الفالور اجوتي، بي او ولا اي بي او، يا اما اكسيدون يا اما انسفيزون. بالنسبة لا مارج بريت كتكون غير عند لي زونتربريز كوميرسيال. بالنسبة لي زونتربريز اندستريال ما كتكونش عندهم لا مارج بريت. La marge brute, c'est l'excédent du vente de marchandises sur les achats revendus de marchandises. Achats revendus de marchandises. On l'appelle aussi marge commerciale et il mesure l'activité de l'entreprise commerciale d'un négoce et permet de suivre l'évolution de la politique commerciale de l'entreprise. يعني كيف ما شفتوا la marge brute كتهضر اكشلي غير على la commercialisation. بالنسبه لكيفاش كيكون الكالكول ديال لا مارج بريت هما لي فوند دو مارشانديز موا لي زاشا غوفوندي دو مارشانديز. بالنسبه لكيفاش كنحسبوا اشا غوفوندي دو مارشانديز اللي هي اشا مارشانديز بلس ستوك انيسيال موا ستوك فينال. بالنسبه لا فالور اجوتي كتكون من لا مارج بريت بلس برودكسيون موا الكونسوماسيون. بالنسبه للاو بي او ولا بالنسبه للاكسيدون بريت كوميرسي، بالنسبه للاكسيدون بريت ديكسبلوطاسيون ولا لانسفيزون بريت ديكسبلوطاسيون هو لا فالور اجوتي بلس سيبفونسيون ديكسبلوطاسيون موان بوي تاكس موان لي شارج دو بيرسونيل. بالنسبه لثالث حاجه غنشوفوا كيفاش داير هاد ليطا سول جيستيون لو طابلو ديال فورماسيون دو ريزولتا، يعني كيفاش مرسوم وكيفاش كتكون فيه الخدمه. بالنسبه للشكل ديالو هو هذا، كاين عندنا كيف ما قلت في البلان كونطابل مع لي زيتات سانتيز. يعني باش نعمروا هاد الطابلو كيف ما كيتسمى عند البعض النقله حلال، يعني كتنقل غير لي مونطون كتجي وكدير ليهم كوبي كولي، غتجي تحط كل مونطون في بلاصتو، يا اما كيعطيك بالونس يا اما كيعطيك بيلون على حساب شنو عطيك، شنو عندك في ليكزام ديالك. بالنسبه لي فوند المارشانديز كيكونوا معطيين لينا لي فوند، يعني دابا غنهضروا على لي سولد كيفاش كتكالكولي لا مارج بريت ديال لا مارج بريت. كنكالكوليو
لا مارج بروت من لي فونط اللي كيكونوا عندنا كنقصوا منهم لي زاشا، يعني داكشي اللي بعناه ناقص داكشي اللي خسرنا. كيف ما كتلاحظ غير سميتها اشا غوفوندي د مارشانديز، يعني ضروري كنزيدو واحد لا مارج ديالنا كنبيعو بواحد الثمن كنقصوا منه داكشي كتبقى لينا واحد لا مارج اللي هي صافيه، يعني كيكون بحال قلنا واحد الربح. بالنسبه لا برودكسيون د ليكزارسيس كيف ما عندنا تما 3 زائد 4 زائد 5، 3 اللي هما لي فونت بيان سيرفيس برودوي، 4 هي الفارياسيون ستوك برودوي، والخمسة هما لي زيموبيليزاسيون برودوي بار لونتربريز بور elle même. بالنسبه للكونسوماسيون د ليكزارسيس اللي هي 6 زائد 7 هي achat consommé de matière et fourniture او autres charges externes. بالنسبه باش نكالكوليو لا فالور اجوتي كنحتاجو لا مارج بروت، كنزيدو عليها برودكسيون د ليكزارسيس وكنقصو منها كونسوماسيون د ليكزارسيس. بالنسبه باش نحسبو نشوفو واش عندنا اكسيدون ولا انسيفيزون، المونطون اللي خرج لينا في لا فالور اجوتي كنزيدو عليه سيبفونسيون ديكسبلواتاسيون، كنقصو منه لامبو اي تاكس ولي شارج دو بيرسونيل. بالنسبه باش نحسبو الريزولتا ديكسبلواتاسيون اللي هو يا اما كيكون عندنا او بي او، الا كان عندنا او بي او كنخليوه عادي، كان عندنا اي بي او كنديروه بالناقص يعني انسيفيزون، كنزيدو عليه اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون كنقصو منه اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، كنزيدو عليه الريبريز ديكسبلواتاسيون وكنقصو منه دوتاسيون ديكسبلواتاسيون باش تخرج لنا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. بالنسبه للريزولتا فينونسيير كتكون يا اما معطيه لينا في لا بالونس يا اما حنايا كنحسبوها اللي هي لي برودوي فينونسيي موان لي شارج فينونسيي، باش نخرجوا لو ريزولتا كورون اللي هو الريزولتا ديكسبلواتاسيون بلس او موان، يعني كيفاش خرجت لينا ديك الريزولتا فينونسيير، واش موجبه ولا سالبه. خرجت موجبه راه كنديروا لها الزائد، خرجت سالبه راه غادي نديروا لها الناقص، يعني الريزولتا ديكسبلواتاسيون بلس او موان الريزولتا فينونسيير تعطينا الريزولتا كورون. بالنسبه باش نخرجوا للريزولتا نيت د ليكزارسيس غنحتاجوا الريزولتا كورون. بالنسبه للريزولتا نون كورون غادي نديروا لي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورون كيف ما حسبنا لو ريزولتا فينونسيير، يعني يا اما بلس يا اما موان. غادي نشدو لو ريزولتا كورون ديالنا نزيدو عليه ولا نقصو منه الريزولتا نون كورون، غنقصو منه لامبو سور لو ريزولتا يعطينا لو ريزولتا نيت دو ليكزارسيس. بالنسبه لهذا لي كالكول اللي كيكونوا عندنا في لو اس جي، يعني لو اس جي ولا تي اف ار، هادو هما لي كالكول اللي كيكونوا عندنا راه مرسوم عندنا في البلان كونطابل، كنبقاو غاديين متبعين دوك لي زيتا، يعني داكشي كيتزاد كنزيدو اللي كيتنقص كنقصو. غادي ندوزو دابا اخر بارتيه اللي عندنا في هاد الشابيتر هذا اللي هو لا كاباسيتي دوطو فينونسمون. اول حاجه نعرفو بها la CAF est la capacité de l'entreprise pour créer des ressources au cours d'un exercice qui peuvent être utilisées pour financer des investissements futurs et durables à la croissance de l'entreprise. C'est l'autofinancement كيف ما قلنا في الاول الفيديو، يعني كنشوفوا l'entreprise واش قادره انها تمول راسها وتقدر دير دي انفستيسمون راسها ولا لا. pour rémunérer les capitaux sous forme de dividendes. Pour calculer la CAF on a deux méthodes كيف ما قلنا في الاول، عندنا جوج ديال لي ميثود د الكالكول، عندنا لاديتيف اللي عندنا في البلان كونطابل وعندنا سوستراكتيف. بالنسبه للميثود اديتيف بازيك باغ لي زيليمون ستابل يعني ديال لا كلاس 1 و 2، يعني داكشي اللي كيبقى عندنا ديما في لونتربريز كتعتمد غير على داكشي اللي كيكون ا لون تيرم دي بلان كونطابل ماروكان. بالنسبه للميثود سوستراكتيف بازي باغ لي زيليمون سيركيلو يعني كلاس 3 4 5، لي زيليمون اللي كيكونوا ديما متغيرين ديما كيتبدلوا بحال لي كليون بحال لا بونك ديما كيتبدل عندنا لو سول ديما مره كيكون ديبيتور مره تيكون كريديتور. بالنسبه للكليون كيتزادوا دي كليون جداد
يعني ما كيبقاش داك لو نومبر دي كليون ستابل، ديما كيتغير. غندوزو للميثود اديتيف. اول حاجه بالنسبه للميثود اديتيف اللي عندنا في البلان كونطابل، اول حاجه كنبداو بها هو لو ريزولتا نت دو ليكزارسيس اللي خرج لينا في لو اس جي. يعني في لو اس جي ديالنا باش نعرفوه واش صحيح ولا لا، داك لو ريزولتا اللي خرج ليك في الاخر خصو يكون كيساوي لو ريزولتا اللي عندك في لا بالونس. الا ما كانش عندك لو ريزولتا في لا بالونس، غادي تشد لي برودوي اللي عندك في لا بالونس، تنقص منهم لي شارج، غيعطوك واحد لو ريزولتا وقارنو مع داك لو ريزولتا اللي خرج ليك. الا كانوا بجوج متساويين راه ليكزارسيس ديالك صحيح. الا كان واحد مختلف على الاخر، عاود لي كالكيل ديالك وتحقق. يقدر يكون عندك شي خطا ولا تكون زدتي شي صفر ولا نقصتي صفر. بالنسبه للميثود ديالنا اديتيف باش نحسبوا لا كاباسيتي دوطو فينونسمون، كنبازيو اول حاجه على لو ريزولتا اللي خرج لينا في التمرين، كنزيدو عليه لي دوطاسيون اللي عندنا كاملين ولكن يكونوا ستابل. كيف ما قلنا راه كيفرقوا في لي زيكزارسيس، كيفرقوا لينا كيقولك هذه دوطاسيون ستابل، هذه دوطاسيون سيركيلون. يعني هنا في لاديتيف كنخدموا بلي دوطاسيون ستابل، غادي نقسم لي روبريز. وبالنسبه لواحد البوان غادي نهضروا عليه في الروبريز نون كورون. بالنسبه للروبريز نون كورون شي مره كيعطيونا واحد البياج كتكون روبريز نون كورون كتكون بوحدها، ولي روبريز سيغ سوبفونسيون دانفيستيسمون تا هما كيكونوا بوحدهم. يعني خصنا نردوا البال لهاد لو بوين ديال لي روبريز سيغ سوبفونسيون دانفيستيسمون. الا عطاك في ليكزارسيس روبريز سوبفونسيون سيغ انفيستيسمون، تا هما غادي دير ليهم ناقص وتنقصهم. يعني غادي دير روبريز ديكسبلواتاسيون، روبريز فينونسيير، روبريز نون كورون، والروبريز سيغ سوبفونسيون دانفيستيسمون غادي تنقصهم، والبرودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون غادي نزيدو عليهم لا فالور نيت دامورتيسمون غيعطيونا لا كاباسيتي دوطو فينونسمون. بالنسبه للديستريبيسيون دو بينيفيس راه كيقول لك شحال غادي ديستريبي لونتربريز هاد العام باش يبقى لينا لوطو فينونسمون. يعني داكشي اللي بقى ديال لونتربريز من مور ما حيدات كاع دوك لي شارج اللي عليها ودوك لي برودوي اللي عليها ودوك لي زاكسيونير اللي معاها، داكشي اللي بقى هو لوطو فينونسمون. داك هو قدره على التمويل الذاتي ديالها. بالنسبه للميثود سوستراكتيف هي هادي، ولكن كاين فرق بينها وبين لاديتيف. لاديتيف كتخدم بلو ريزولتا نت، سوستراكتيف كتخدم يا اما بالاو بي او يا اما بالاي بي او. يعني شنو خرج لك، واش اكسيدون ولا انسيفيزون. باش غادي تخدم لا ميثود سوستراكتيف، وهنايا كتخدم بلي زيليمون سيركيلون. عندنا لي شارج ديكيسابل، اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، وعندنا لي شارج فينونسيير سوف لي دوطاسيون ستابل. يعني كيف ما قلنا قبل ستابل خدمنا بهم في لاديتيف، في السوستراكتيف غادي نخدموا بهذوك لي زيليمون اللي قال لك هادو راهم سيركيلون. عندنا لي شارج نون كورون سوف لو فينا، وعندنا لامبو سور ريزولتا. بالنسبه لي برودوي عندنا اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون، عندنا ترانسفير دي شارج، عندنا برودوي فينونسيير سوف reprise stable ou durable, ou les produits non courants sauf produits de cession des immobilisations, reprise sur subvention d'investissement, et reprise sur provision durable. يعني دوك لي زيليمون اللي الا لاحظتي دوك لي زيليمون اللي دخلتيهم في الميثود اديتيف ما غتلقاهمش في الميثود سوستراكتيف. كيقول لك ما غاديش يدخلوا، ولا الا ما كنتيش قادر انك تحفظ هاد الفورمول هادي، غادي نرجعو ليطا طول ديالنا وغادي نجيو هنايا تحت ليكسيدون بغيت ديكسبلواتاسيون ولا لانسيفيزون بغيت ديكسبلواتاسيون. هضرنا قبل على اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون. يعني لي برودوي هما لي برودوي ولي شارج كيكونوا هما لي شارج. بالنسبه للروبريز داخله مع لي برودوي والدوطاسيون فينونسيير ولا الدوطاسيون ديكسبلواتاسيون اون جينيرال راه كاينين في لي شارج ديكسبلواتاسيون. حتى لهنا كيكون الفيديو ديالنا سالا الشابيتر. نتمنى نكون فتكم شويه وبانت لكم شي حاجه. بالنسبه اللي عندهم شي تساؤل يا اما خليه لنا في كومونتير، ولا غادي تلقى اللين ديال لاباج فيسبوك
لتحت في الديسكريبسيون، تقدر تخلي لنا ميساج في لاشين في لاباج. بالنسبه الى كان عندكم شي تمرين ولا بغيتوه تخدموه مثلا في اللايف ولا شي حاجه، مرحبا وشكرا على المتابعه ديالكم. نتلاقاو في الشابيتر الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون على البيلون فينانسيير او البيلون فونكسيونيل. شكرا مره اخرى على المتابعه ديالكم. الفيديو الجاي ان شاء الله.